بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنبدأ بإذن الله في اللينير ريجريشن. الأسبوع اللي فات اتكلمنا عن الاند تو اند ماشين ليرنينج بروجكت، وتعرفنا ازاي نعمل بري بروسيسنج للداتا وطبقنا عليها اللينير ريجريشن والديسيشن تري ريجريسور، ولكن ما دخلناش في تفاصيل الموديل بيتعلم ازاي من الداتا. لكن خلينا نفتكر مع بعض ان احنا دلوقتي بنتناقش في سوبرفايزد ماشين ليرنينج، يعني معانا فيتشر وليبل. الفيتشر دي ممكن تكون وان فيتشر، ممكن تكون ماني فيتشرز، فانا ممكن يكون معايا اكس واحده او يكون معايا اكس 1 واكس 2 اكس 3 ايا كان العدد، ودي كلها انا بسميها فيتشرز. ومعايا الواي بتاعي اللي انا بسميه الليبل، وانا بحاول اوجد العلاقه ما بين الفيتشرز والليبل، وده دور الماشين ليرنينج موديل. اتكلمنا كمان على حسب نوع الليبل بتاعي اللي هو الواي. هنا لو كان الليبل ده هو عباره عن continuous number، فانا هنا بتكلم عن اول نوع من انواع السوبرفايزد ريجريشن. لو كان عباره عن كاتيجوريز فانا هنا بتكلم عن الكلاسيفيكيشن. الريجريشن يعتبر اتكلمنا على اكزامبل زي الهاوس برايس، والكلاسيفيكيشن ضربنا مثال قبل كده بالسبام فلتر. فانا هنا ببريدكت البرايس، فالبرايس بطبيعه الحال continuous number، وهنا ببريدكت سبام اور نوت سبام، فدي كلاسز او كاتيجوريز. فخلينا نقول ان احنا دلوقتي تركيزنا على الريجريشن، واول موديل بالنسبه لنا بنتكلم عنه هو اللينير ريجريشن. واللينير ريجريشن موديل ليه شويه assumptions مبني عليها، اولها واهمها ان انا بتعامل مع علاقه لينير، زي قبل كده لما اتكلمنا عن الجي دي بي بير كابيتا واللايف ساتسفاكشن، وكان معانا الداتا رسمناها از سكاتر ديجرام، فدي شكل الداتا بوينتس بالتقريب، وقلنا ان في لينير كورليشن عالي ما بين اللايف ساتسفاكشن والجي دي بي، او ان في ترند ليه لينير ريليشن ما بين اللايف ساتسفاكشن والجي دي بي، واللي ممكن اعبر عنها بلاين بالشكل ده. وهنا يجي دور اللينير ريجريشن اللي بيبتدي يقول لي ايه هو البيست فيت لاين. ليه يكون اللاين ده مش اللاين ده مثلا، ولا اللاين ده؟ ازاي اقدر احدد البيست لاين اللي بيعبر عن العلاقه ما بين الجي دي بي واللايف ساتسفاكشن، او ان جنرال ما بين الواي والاكس؟ طبعا هنا بنتكلم عن وان فيتشر عشان نبتدي نبسط ازاي اللينير ريجريشن بيوجد العلاقه، والا فاللينير ريجريشن هنشوف بعد كده انه هيتطبق على مالتيبل فيتشرز، مش هيكون عندي اي مشكله. طيب يبقى انا دلوقتي الهدف بتاعي ان انا اوصل للبيست فيت لاين، واحنا عارفين ان اللينير ايكويشن اللي بتعبر عن اللاين ده ممكن بسهوله اكتبها بالشكل ده. اي خط مستقيم اقدر اعبر عنه بالعلاقه دي او بالايكويشن دي، والثيتا زيرو هنا بيمثل حاجه اسمها الانترسبت او البايز، وهنا بيمثل التقاطع مع الواي، فهنا القيمة بتاعة السيتا زيرو. لو كان الخط ده خارج من الأوريجين من نقطة الزيرو، فالسيتا زيرو هيبقى قيمته بزيرو. والسيتا 1 بيعبر عن السلوب أو بنسميه الكوفيشنت، والسلوب ده أقدر أحصل عليه بالشكل ده. أي نقطتين على الخط أقدر أحسب ليهم y2 و y1 في المقابل x2 و x1، فالسلوب هنا للخط بتاعي بيساوي y2 ناقص y1 على x2 ناقص x1. طبعا هنا الواي بالنسبة لي هو ده اللي بسميه البريدكتور او الديبندنت فاريبل، والاكس بالنسبة لي هو الفيتشرز. عندي هنا 1 فيتشر، ممكن بعد كده يبقوا مالتيبل فيتشرز، واللي بسميها الاندبندنت فاريبل. فالاكس بالنسبه لي هنا بيمثل الجي دي بي، والواي بيمثل اللايف ساتسفاكشن، وانا عاوز اوجد البيست فيت لاين، واي لاين من دول اقدر اعبر عنه بالعلاقه دي. فالاختلاف ما بين لاين 1 ولاين 2 ولاين 3 هيكون اختلاف في قيم السيتا 0 والسيتا 1، فانا عايز افضل قيم السيتا 0 والسيتا 1 اللي بيدوني افضل لاين بيعبر عن العلاقه ما بين الواي والاكس. يبقى كده احنا حددنا المعادله بتاعت الموديل بتاعنا، ان الواي بيساوي سيتا 0 زائد سيتا 1 في الاكس. طيب انا معايا الداتا بتاعتي الحقيقيه اللي فيها الاكس والواي، دي الريال داتا، ودي اللي انا خدت البوينتس دي ورسمتها في السكاتر بتاعي، العلاقه ما بين الاكس والواي على حسب البوينتس اللي عندي. فالواي دي هي الواي اكشوال، هي اللي بتعبر عنها النقطه دي، لكن العلاقه بتاعتي هي علاقه الخط المستقيم اللي هيكون بالشكل ده او ايا كان شكله. فلو جيت هنا عند النقطه دي، فانا لو طلعت كده عند النقطه دي ودي كانت نقطه اكشوال عندي، فدي القيمه الحقيقيه بتاعتها، في حين ان انا لو خدت البروجيكشن بتاعها على اللاين بتاعي او الموديل بتاعي، فدي القيمه البريدكتد بالنسبه لي. فانا كل بوينت هنا من الداتا بوينتس اللي عندي ليها قيمتين، قيمه
قيمة actual اللي بتعبر عنها النقطة بالفعل، وقيمة predicted اللي بيعبر عنها الخط المستقيم بتاعي. فأنا هنا هسمي دي الواي هات، وأقصد بيها إن دي البريدكشن عشان أفرق ما بينها وما بين الواي actual اللي في الداتا بوينتس اللي عندي. ولازال الهدف بتاعنا إن إحنا نوجد قيم سيتا 0 وسيتا 1 اللي بتديني أفضل بريدكشن. فأنا هنا بدور على البيست بريدكشن، أو نصيغها بشكل تاني ونقول المينيمم ايرور. المينيمم ايرور ما بين ايه وايه؟ ما بين الواي والواي هات اللي هو الاكشوال والبريدكشن. فلازم يكون عندي هنا ما يسمى بالكوست فانكشن، والكوست فانكشن بتبقى عباره عن ريبريزنتيشن للتوتال ايرور لكل البوينتس ما بين الواي والواي هات. فانا لو قدرت يكون عندي كوست فانكشن يكون ليها ايكويشن، الايكويشن دي هحاول اوصل منها للمينيمم كوست او المينيمم ايرور اللي يخليني احصل على السيتا 1 والسيتا 0. لو رجعنا نبص على العلاقه ما بين الاكس والواي، وليكن عندي 1 بوينت هنا وعندي 1 بوينت هنا، وده شكل الموديل بتاعي. فانا هنا ببتدي اقيس الايرور او المسافه ما بين الاكشوال والبريدكشن. النقطه دي البريدكشن بتاعها هنا، فده بيعبر عن الايرور، وكمان النقطه دي الاكشوال بتاعها هنا، فده بيعبر عن الايرور. ممكن يكون عندي اقتراحات كتير لشكل الايرور ماثيماتيكال او شكل الكوست فانكشن، لكن من اشهر الكوست فانكشنز المستخدمه في اللينير ريجريشن المين سكوير ايرور. فبنقول ان احنا عند كل بوينت من دول انا عاوز اعرف القيمه الاكشوال ناقص القيمه البريدكشن، ولان الايرور مره هيبقى بالبوزيتيف ومره هيبقى بالنيجاتيف، فانا مش عاوز تاثير الاشاره يظهر معايا في حساب الكوست فانكشن، فباخد سكوير. احنا هنا بنتكلم عن المين سكويرد ايرور. احيانا نتعامل مع الكوست فانكشن از مين ابسوليوت ايرور، فهيكون هنا بدل السكوير هيكون قيمه ابسوليوت، وبرده البوزيتيف او نيجاتيف ما اثرش معايا، لكن احنا هنا بنتكلم عن المين سكويرد ايرور. طيب احنا عاوزين لكل البوينتس اللي معانا، فاحنا هنبتدي ناخد سميشن لكل البوينتس، فهبتدي اعبر عن كل بوينت بالاي، والاي ده هيتغير من 1 لحد ام، بحيث ان ام بتعبر عندي عن اللينس بتاع الداتا او عدد الروز او عدد السامبلز اللي معايا، وبكده ابقى جبت sum of squared errors. مشكله السم ان كل ما الام زادت كل ما حجم الداتا بيزيد التوتال ايرور بيزيد، وعشان يكون معايا معيار ثابت ما يبقاش متاثر بشكل قوي بحجم الداتا، فبنبتدي نقسم على الام. فانا كان معايا سميشن وقسمت على اللينس، فيعتبر انا خدت المين للسكويرد ايرور، وهي دي الكوست فانكشن اللي هنبتدي نتعامل معاها. نرجع تاني ناكد الفانكشنز اللي معانا. احنا معانا الواي هات عباره عن سيتا 0 زائد السيتا 1 في الاكس، وابتدينا نقول ان احنا عايزين البيست لاين عشان اعرف اطلع استيميشن لقيم سيتا 0 وسيتا 1 وابقى عرفت الموديل بتاعي. فاحنا رحنا لمعيار للايرور اللي هو الكوست فانكشن، واللي هنسميها الجي بتساوي المين سكويرد ايرور. والتارجت بتاعي دلوقتي ان انا امينيمايز الكوست فانكشن دي بحيث ان انا احصل على البيست بارامترز سيتا 0 وسيتا 1 بتاعه الموديل بتاعي. اول حاجه بنبتدي نبص للكوست فانكشن از فانكشن اوف سيتا 0 وسيتا 1، وده عن طريق ان احنا هنعوض عن قيمه الواي هات، فالفانكشن هيبقى شكلها كده، وبكده الكوست فانكشن هي فانكشن فعلا في السيتا 0 والسيتا 1. الطريقه اللي هنعمل بيها استيميشن للسيتا 0 والسيتا 1 او السيتا بشكل عام هي الاوردينري ليست سكوير او الاو ال اس. عن طريق الكالكولاس بيقول لك لو انت عندك فانكشن في السيتا 0 والسيتا 1 وانت عايز تمينيمايز الفانكشن دي عشان تحصل على سيتا 0 وسيتا 1، فانت بتاخد الديريفاتيف بالنسبه لكل بارامتر. احنا معانا هنا السيتا 0 والسيتا 1 وتبتدي تساويه بالزيرو. دي طرق الاوبتمايزيشن في الكالكولاس، ومن هنا بتقدر تحصل على قيم للسيتا 0 والسيتا 1. لو رحنا نشوف شكل الديريفيشن بتاع الاو ال اس، احنا معانا هنا نفس المعادله ولكن بدل السيتا محطوط البيتا، فانا عايز امينيمايز برضو الفانكشن بتاعتي. ادي الواي وادي الواي هات البيتا 0 والبيتا 1 اكس، مش واخدين هنا المين، شغالين على التوتال سكويرد ايرور، مش هتفرق كتير في الديريفيشن. فانا باخد ديريفاتيف بالنسبه للبيتا 0 وديريفاتيف بالنسبه للبيتا 1 وبساويه بالزيرو. اول حاجه الديريفاتيف بالنسبه لبيتا 0، فانا معايا قوس تربيع الاثنين بتنزل، بعد كده الكوفيشنت بتاع البيتا 0 بسالب 1، فبضرب في سالب 1 ويتبقى معايا القوس زي ما هو. ديريفاتيف بالنسبه
بيتا 1 برضو الاتنين بتنزل، والكوفيشنت بتاع البيتا 1 سالب الاكس فهيتضرب في القوس بتاعي. فدي اول خطوه، ان انا خدت الديريفاتيف وبعد كده هساويه بالزيرو. بعد كده يعتبر اختصارات رياضيه او تظبيط لشكل المعادله، بحيث ان انا البيتا 0 هيطلع معايا بالشكل ده، هو الواي مين ناقص البيتا 1 في الاكس مين. فكده البيتا 0 فانكشن في البيتا 1، الواي مين والاكس مين دي استيميتد بارامترز معايا من الداتا الاكشوال، اقدر اجيب المين بتاع الواي والمين بتاع الاكس. المعادله الثانيه برضو بعد التبسيط بيبتدي اوصل ان البيتا 1 بيساوي السميشن للاكس في الواي ناقص الان اللي هو في الحاله بتاعتنا الام اللينس بتاع الداتا في الاكس مين واي مين على السميشن للاكس سكويرد ناقص الان في الاكس مين سكويرد. طبعا شكلها كومبليكيتد شويه لكن ما يهمناش التفاصيل دي كلها، في الاخر ان انا معايا البيتا 1 هنا اقدر احصل عليها لان دي عباره عن شويه ارقام، الاكس اي واي اي دي البوينتس اللي عندي، والاكس مين واي مين دي بارامترز اقدر احسبها، واللينس بتاع الداتا معروف. فاقدر من المعادله دي احصل على البيتا 1. ممكن كمان تتبسط بالشكل ده، تبقى عند كل بوينت الاكس ناقص الاكس مين في الواي ناقص الواي مين على الاكس ناقص الاكس مين سكوير. فده شكل مبسط اكتر للبيتا 1. ولما احصل على بيتا 1 ارجع اعوض هنا معايا الواي مين والاكس مين احصل على البيتا 0. فزي ما شفنا بغض النظر عن الخطوات الرياضيه، الفكره كلها ان انا هاخد الديريفاتيف واساويه بالزيرو احصل على القيم دي. مش فارق معايا الكومبليكيستي بتاع الايكويشن، كده كده السوفت وير هيهندل النقطه دي، لكن انا قدرت احصل على السيتا 0 والسيتا 1 دول اللي هيدوني المينيمم ايرور او البيست فيت لاين. وخلينا ناكد ان احنا هنا اشتغلنا بالفكره بتاعه الاوردينري ليست سكويرز او الاو ال اس، والطريقه دي اناليتيك او بيسموها احيانا كلوزد فورم سوليوشن، لان في الاول وفي الاخر معايا هنا معادلات بتقدر تحسب لي السيتا 0 والسيتا 1 مهما كان شكل المعادلات دي. فكده الاستيميشن بتاع السيتا 0 والسيتا 1 للبيست فيت لاين قدرنا ان احنا نحصل عليها من خلال الاو ال اس الاوردينري ليست سكوير. ودي طريقه اناليتيك ان انا في الاول وفي الاخر معايا سيتا 0 ليها معادله ومعايا سيتا 1 ليها معادله. هل عندي طرق تانية اقدر اعمل بيها استيميشن للسيتا 0 والسيتا 1 واحصل على بيست فيت لاين؟ عندنا النورمال ايكويشن، والنورمال ايكويشن هي برضو طريقه اناليتيك بقدر احصل بيها على معادلات للسيتا 0 والسيتا 1 ولكن بتعامل بشكل فيكتورايزد. يعني ايه؟ يعني بتعامل بشكل الماتريسيس. فانا عندي الاكس بتاعتي هي عباره عن ماتريكس او اري، وكذلك الواي بتاعتي هي عباره عن ماتريكس او فيكتور، وفي الاخر انا عايز اطلع السيتا بتاعتي عباره عن ماتريكس، والسيتا هنا هتبقى ماتريكس بتضم السيتا 0 والسيتا 1. ومن هنا بنقدر نصيغ الايكويشن بتاعتنا ان الواي بتساوي او الواي هات البريدكشن بتاعنا، خلينا نسميها هنا واي هات برضو، السيتا ترانسبوز في الاكس. السيتا هي عباره عن فيكتور، احنا عاملين هنا ترانسبوز تظبيط للدايمنشن عشان المالتيبليكيشن يكون فاليد، ولكن في الاخر معايا ان في سيتا عباره عن فيكتور او ماتريكس بتتضرب في الاكس اللي هو عباره عن ماتريكس برضو بتاعت الفيتشرز بتاعتي، وده هيطلع فيكتور بتاع الليبلز بتاعتي. فده الاساس اللي احنا هنبني عليه من خلال اللينير الجبرا والتعامل مع الماتريسيس نقدر نوصل لسوليوشن بتاع السيتا، وهنسميها هنا سيتا هات بتساوي الاكس ترانسبوز في الاكس انفرس مضروبه في الاكس ترانسبوز في الواي. وبكده نبقى حصلنا على السيتا بشكل مختلف بعيدا عن الديريفاتيف والاوبتمايزيشن. اشتغلنا بشكل فيكتورايزد، اتعاملنا مع ماتريسيس. دي الفانكشن الاساسيه بتاعتنا ان الواي سيتا ترانسبوز في الاكس. عن طريق المعادله دي ونجيب السيتا في ناحيه لوحدها بينتج عندي السيتا بتساوي الاكس ترانسبوز في الاكس انفيرس في الاكس ترانسبوز في الواي. برضو مش هيفرق معايا الكومبليكيستي بتاعت المعادله لان في الاخر برضو في سوفت وير هيهندل الجزئيه دي، ولكن في جزء مهم جدا اخد بالي منه ان انا هنا عندي ترانسبوز وعندي انفيرس وبتعامل مع ماتريسيس، فانا عندي هنا مشكله في الكومبليكيستي. هنتكلم بالتفصيل بعد كده عن العيوب بتاعه النورمال ايكويشن، لكن خلي بالك من قصه الانفيرس والترانسبوز هنا وانا بتعامل مع ماتريسيس. برضو هنا النورمال ايكويشن اقدر اقول ان هي اناليتيك زي الاو ال اس، لان في الاول وفي الاخر معايا معادله معينه بتقدر تحسب لي السيتا سواء اتعاملت كماتريسيس او اتعاملت بشكل تاني زي في الاو ال اس. الطريقة الثالثة عشان احصل برضو على السيتا 0 والسيتا 1 بنسميها الجريدينت ديسنت،
والطريقه دي iterative، يعني انا محتاج اعمل iterations عشان اوصل في الاخر للبيست بارامترز للثيتا 0 والثيتا 1. هنتكلم عنها بشكل مفصل بعد كده، لكن دلوقتي بمنتهى الاختصار هي بتعتمد برضو على الكوست فانكشن بتاعتي، وببدا بان انا اخد راندوم فاليوز للثيتا 0 والثيتا 1، احسب الواي بريدكشن بتاعي بناء على الثيتا 0 والثيتا 1 اللي انا اخدتهم راندوم، ومنها احسب الايرور او الكوست فانكشن بتاعتي، وابدا اقول ان انا محتاج اقلل الايرور ده. يطلع عندي حاجه اسمها الجريدينت او الديريفاتيف، هنشوفه بعد كده بالتفصيل. فالايرور ده هيديني انديكيشن للجريدينت، واللي هو بمنتهى البساطه بيعبر عن دايركشن، اتجاه اتحرك فيه عشان اغير قيم الثيتا 0 والثيتا 1. هل الثيتا 0 محتاجه تزيد او تقل؟ هل الثيتا 1 محتاجه تزيد او تقل عشان اقلل الايرور ده؟ وبشكل عام بيكون عندي الثيتا نيو هي الثيتا اولد ناقص الجريدينت او الديريفاتيف مضروب في حاجه اسمها الليرنينج ريت. فانا في اول iteration هاخد راندوم فاليوز احسب بيها البريدكشن، احسب منه الايرور، احصل منه على الجريدينت، اعوض بيه في المعادله هنا، اغير قيمه الثيتا، اخد قيمه جديده المفروض بتديني ايرور اقل، ارجع تاني بالقيمه الجديده iteration هنا، احسب الواي بريدكشن، اطلع الايرور، احسب الجريدينت، اعرف القيمه الجديده للثيتا اللي تقلل لي الايرور، وهكذا عدد كبير من الاتريشنز لغايه لما اوصل للبيست ثيتا اللي بتديني المينيمم ايرور. ده بشكل مختصر عن الجريدينت ديسنت. الدرس الجاي هنتكلم عنه بشكل مفصل اكتر، ونعمل مقارنه ما بين الجريدينت ديسنت والنورمال ايكويشن، ايه المميزات والعيوب لكل طريقه منهم عشان احصل على البيست ثيتا.